شلون؟ من باق الفلاش مالتي؟ اسمه زعتر؟ من هذا زعتر؟ لك ما يدري هذا الفلاش مالتي بيه فضايحي؟ قصدي بيه خصوصياتي؟ يلا bye، هلا. لك وينكم؟ اشامر. نعم استاذي. اكو واحد اشمر تحداني. في هذا؟ باق الفلاش مالتي. من هذا؟ يقولون اسمه زعتر، تعرفه؟ زعتر؟ إيه. هذا بيتهم هنا. باكر نص الصبح تروح تجيبوا له، ترى خلنا طلقه براسكم. صار استاذي. طلعوا. صار استاذ، صار. دول، يلا بسرعه. تعالوا لك سالفه، ما تعرف هذا زعتر؟ هذا واحد نشال وحرامي، دوم يفوت من هذا الفرع. انت تعرفه؟ هي عرفه، هذا نشال مال المنطقة. هي عرفه يمه بعد هذا. هذا هو، صار. لك صوت تجي هذا مو كنت يوم يجي؟ اي هو هيك وقت دائما يجي. يلا يلا، شوف شوف نيابه. هو هيك وقت دائما يجي. اي دير بالك، خلي يفوت دافات. في هذا والله يلا غلس غلس. وقف لك عليك سرسري. لا ما بقى، والله ما بقى. جيبه. والله ما بقى. سيدي كافئنا نعاود الرياض. هيك عصمت. تعال يلا يلا امشي. جبتك لا قشمر، حيوان. تعال اسباعي. نعم استاذي. جيبوا. قوم لك، قوم قسمان، قوم قوم، يلا الجولي صار. هذا زعتر سيدي. زعتر لو كرافس. السيد ولا تطلع سوالفك ملعون. شوف لك سجاد. سجاد له عصير. شباب. استاذي. تعالوا شباب، الفلاش وين يا زعتر؟ سيدي ما ادري بيه. احكي وينه؟ احكي لك. سيدي اكو شخص يدقونه شنشول هو. جيبوا لي اياه، جيبوا لي اياه بسرعه بسرعه، يلا. صار استاذ. شفناه شمشم سيدي. شو اسمك؟ هذا سيدي. ارجع. شب وين الفلاش؟ سيدي الشخص دائما يلبس شبكة سوداء. ايوه، نجيب الشقه سوداء، شوفوه، خلي طلقه براسه، اسال. صار سيدي. يلا. هذا بالشقه كان يا سيدي. بشر سيدي، قتلته بشقه سوداء.